عسلامة ومرحبا بكم في ال chaîne YouTube خيران TV. اليوم باش نحكيو على مغني الراب سمارة. سمارة اللي هو من انجح الرابرات في تونس وفي العالم العربي. لكن خلينا نحكيو كيفاش بدا سمارة يصور في كليباته. techniquement الحقيقة كانت كليبات ضعيفة، ولكن بشوية بشوية سمارة بدا يحسن في نوعية الموسيقى نتاعو في الكليبات، ورغم الانتقادات والسبان اللي جاه، وخاصة كما نعرفوا طلع في des interviews مع برشا ناس، معناها حتى فانيات سمارة معناها ما عجبهمش سمارة كيفاش يحكي، لكن سمارة عمره ما يأيس وسكر وذنيه ورجع يخدم في الموسيقى وخرج برشا تراكات ناجحة، كما نقولوا احنا هيتات في تونس، و كما مثلا ما دايم والو، معليش، برشا برشا حاسيلو العالم هذيك الموندو، برشا تراكات ناجحة. ولكن رغم المضايقات الأمنية اللي جات، وكما نعرفوا سمارة تشد في 2018 على تهمة استهلاك المخدرات، ولكن سمارة ما هذه المشاكل الكل هذه كل ما كانتلوش عائق معناها باش كمل معناها الموسيقى نتاعو. وكما نعرفوا زاد توقف في 2021 على تهمة استهلاك المخدرات، ولكن سمارة عمره ما سلم. وكي رجع من بعد 2021 توا مدة عام وياش خدم مع انا نعتبره من انجح ما ثم توا معناها في انتاج الموسيقى، مخدمة مع شركة سيزار برود اللي هو واقف عليها سليم بالحسن. خدموا زوز مع بعضهم موسيقى وتراكات مزيانين برشا كيما حومة سخونة، فيندي، برشا برشا تراكات، je remercie la vie، خرجوا موزيكا باهية برشا. وسمارة كان ديما actif في الموسيقى، اش خلاه تو معناها تو ندخلوا ال tendance معناها في تونس نلقاوها كلها تراكات سمارة. هذا مش معناها انه الرابرات الاخرين معناها ولا الارتيستوات الاخرين معناها مش قاعدين يخدموا في الموسيقى مزيانة، اما حاجة ما نجمش نختلفوا فيها زوز انه سمارة تو من انجح الارتيستوات في تونس وفي العالم العربي. و dernièrement فما خدم track هو وجول. جول ما نعرفش الناس اللي تبع برشا rap français ولا معناها انت راب المهم international، اليوم جول يعتبر معناها نجم نقولوا عليه كان من انجح الرابورات حتى في فرنسا. خدم زاده مع رابورات جزائرية كيما ديدين كانون، عملوا زوز تراكات، track في chaîne سمارة و track في البوم جول، معناها جول وسمارة وديدين خدموا track مع بعضهم. هذا الكل النجاحات هذه كانت معناها ما نتصورش واحد معناها بدا معناها تولد ناجح. سمارة كان نرجعوا للكليبات القدم نتاعو تنلقاهم معناها متصورين des moyens معناها خلينا نقولوا عليهم ضعاف شوية معناها كل شيء، لكن العزيمة هي اللي تخلق انه واحد يكمل، ومعناها واحد يصور كليب معناها ب des moyens ضعيفة ولا يعمل ما يعملوش برشا vues، مش نقول ça y est انا سلم ليه. ديما الانتاج ديما معناها واحد يحاول باش يحسن مرة في ال qualité نتاع التصوير، في ال qualité نتاع ال son نتاع الموسيقى، في ال qualité نتاع ما نعرفش حتى ال qualité نتاع الكتيبة. بالطبيعة واحد مش كيما يغني في 2018، مش فرد style نتاع موزيكا، مش كيما يغني في 2022 وانا داخلين على 2023. سمارة نجم نقولوا عليه كان تحول معناها موسيقيا ونحو الأحسن بالطبيعة مش نحو الأسوأ، ونجم نقولوا عليه كان إنسان خدام وال team اللي يخدم معاه معناها أنا نراه حسب ما نراه قاعد من أنجح ما ثم معناها في الساحة الفنية في تونس، وإن شاء الله ربي يوفقه. وانا حكيت على حكاية سماره خاطر نجم نعتبروه ما نعرفش انا كي القصة success story خلينا نقولوا، معناها قصة نجاح، معناها حتى معناها نجم ينسبيريك مثلا انت بديت ب des moyens ضعيفة وتصوير ولا اي حاجة في اي domaine، مثلا بديت ب des moyens ضعيفة، لكن واحد معناها كي يبدا حاط في قلبه طول المدة وكل شيء ينجم يوصل لبعيد. واكبر exemple انا نشوفه معناها في برشا عباد بدات من الصفر ووصلت. و bon courage سمارة على اللي تعمل فيه. وملخص الحكاية حبيت نقول اي واحد عنده حلمه. يكبش فيها ويامن بحلمته، وان شاء الله يوصل للاهداف نتاعو. و bon courage بالنسبة لسماره وبالنسبة لاي واحد عنده حلم يحب يوصل لها. وما تنسوش باش تعملوا abonner في ال chaîne YouTube و j'aime على الفيديو.